السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم كما شفتوا في العنوان، المهم الدراري كما شفتوا في ال miniature وفي العنوان ديال الفيديو، المهم بلا ما نطول عليكم، غنطيبوا واحد الدجاجة بواحد الطريقه، غادي نشويو بواحد الطريقة غريبة جدا الخوت. المهم الخوت، الطريقة اللي غنشويو بها الدجاجة غتكون غريبة جدا. المهم خليكم معنا. المهم الدراري خليكم مع الفيديو، غتكون شي حاجة الهربه ان شاء الله. المهم دابا غنمشيو نجيبو العواد، غنشعلوا العافية ان شاء الله، غنعمروا واحد البريد ديال اتاي كيف ما العادة. صافي غادي نجيب ديك الدجاجة غنبريباريوها الطريقة الخوت اللي غنشويو بها، تكون شي حاجة الهربه. المهم الدراري الفكرة اللي باغي ندير انايا هي باغي نشعل العافية الخوت. انا غنوريكم الخوت كيفاش عودكا عودكا غندير على الخوت شي عود عود الخوت، غادي نخشيه في الدجاجة من الوسط ونبقى ندور على الخوت. خو طريقه غريبة الصراحة بلا ما نضحكوا، فهمتيني؟ وكان غنجربوا الخوت واش تنجح ولا لا. يا ربي تنجح ان شاء الله. غنشعلوا العافية دابا، نعمروا واحد البراد. المهم الدراري دابا نشعلوا العافية، خليكم معنا ان شاء الله. غادي نشعلوا العافية دابا، غادي نحفروا الخوت واحد جوج حفرات في الجناب اللي غنخشيو فيهم دوك العواد، ونشوفوا الخوت الطريقة اللي واش غادي ننجح ولا لا. المهم الخوت خليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. المهم الدراري هانتوما ال plan كيفاش داير، هانتوما عود هنايا ندير بحال هكا تقريبا. هانتوما الخوت الزاوية الاخرى ها هو العود ديالنا، نحاولوا الخوت نديروا ليه بحال هكا ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا الدجاجة ديالنا غتبقى تحمر بحال هكا. غنشعلوا العافية هنايا هاد البلاصة هادي. واو الدراري خايف من واحد ال plan، هو ان هاد العود هذا يقدر يتحرق الخوت. الا تحرق الخوت وطاحت لنا الدجاجة في العافية راه صافي، راه ما بقى والو. المهم غادي نجرب، غادي نجرب، غنجرب. المهم الدراري، ها هي العافية دابا قربات تشعل تقريبا. المهم هي كتشعل، هانتوما كما كتشوفوا هاو البلايصه ديالنا. نتوما الخوت على اجواء، تبارك الله. ها هي العافية ديالنا. المهم الدراري، دابا على ما تشعل العافية غنمشيو نوجدو داك البراد ديالنا باش نعمرو الخوت ديك الدكة concentré وديك الدجاجة جاية كما العاده. المهم الدراري، ها هو البراد كويس ديالنا الخوت، كويس ديال القهوه. هيا الخوت، هيا اللي عليها كلشي الخوت، هيا. المهم نخليوه جانبا. بسم الله. بلاصيو هنايا. المهم الدراري، الحال تقريبا قرب يظلام الحال تقريبا. هانتوما شوف، هانتوما الشمس الخوت قربت تغرب تقريبا، ممكن هاني الخوت الوقت غادي يقدنا ان شاء الله. ها هو البراد ديالنا، لاطون ال coin ديالنا الخوت هو هذا. هانتوما الخلا الخوت، لا طايره يا طير ولا وحش يا سير. المهم الدراري، فرقعوا الفيديو، لايكات، كومونتيرات، خلي معاك subscribe لك تجديد في القناة، partager مع صاحبك الفيديو، خليكم معنا. المهم الخوت، البراد ديالنا دوك يتشحر، نحاول نحيدوه. يا بسم الله بسم الله بسم الله. حطوه هنا. المهم الخوت، دابا غنزيدو العواد هنايا، غنزيدو العواد الخوت مزيان على ما نبريباريو الدجاجة يكون الخوت العود تقاد لينا. تبارك الله الخوت على ديك كي دايرة، ها تشوف. والله الا احسن دكه الخوت، قسما بالله اقتني في هذا المنظر الجميل. المهم الدراري، دابا غنبريباريو الدجاجة هادي، غنديروها في بلاصتها الخوت، نخشيو في هذاك العود. المهم الدراري، هاي الدجاجة ديالنا. ها انتم. المهم الدراري، هاي الدجاجة ديالنا. ما عرفت كيفاش ترجع الخوت، هاتشوف. المهم الخوت، الخطة هي اننا نخشيو فيها عود من هنا، نخرجوه من هنا. هانتوما الخوت، هاد العود هذا هو اللي غنديرو. يا بسم الله. هانتوما الدراري بحال هكا. يا ربي تصدق يا ربي. الدراري، حسب التجربة لا تخرج ناجحة ان شاء الله، غتنجح لينا الخوت التجربة ان شاء الله. نتسناو الخوت هاد العوديه باش شوية، حيت دابا درتها دابا غتحرق الخوت. المهم نتسناو العوديه باش شوية وغادي نديرها ان شاء الله. الدراري، غادي ندير الدجاجة دابا، يا ربي ما تحرقش الخوت، يا ربي يا ربي. يا الدراري، يا بسم الله بسم الله بسم الله. يا الخوت، الدجاجة ديالنا كتشوى كتشوى. هاي الدجاجة قلبناها، غاده غاده الخوت، تقريبا غاده كطيب. دراري الدجاجة كاع ما كطيب، كتحرق. المهم اخوت كما كتشوفوا الدجاجة بانت ليا معطلة، شعلنا عليها العافية مزيان اخوت، اما غتحرق خوت يا ربي ما تحرقش. المهم غادي نشوفوا كيفاش نديروا وصافي. واو هانتوما الدراري، ما عرفنا واش تحرقات ولا طابت الخوت. خوت هادشي مسطي شي شوية ولكن بلا ما تضحكوا. شو الدجاجة كي ولات الخوت، هانتوما. واو حرقات واقيلا الدراري. دراري عرفتي داك الطياب ديال الجابون والطياب ديال الشينوا هو اللي درتو دابا. با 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 با، اللهم بارك. المهم الدراري وقع الدجاجة هادي طابت، تحرقات كاع واقيلا مشى طابت. هانتوما شوفوا تحرقات واقيلا الدجاجة، وكان انا كنظن يلاه غتكون طابت، فهمتيني، اللي كتجي ديالك تكون محروقة. المهم دابا غادي نجبدوها. المهم الدراري دابا نحيدوهم من فوق العافية، حتى تحرقات واقيلا كاع. شوف هانتوما الدراري، هانتوما الدراري الاجواء كي دايرين تبارك الله. جبت معايا الخوت العطريه لا والو، جبت معايا الملحة بوحدها، نسيتها الخوت. هاي الخوت الملحة هي اللي جبت. شوفوا معايا الخوت واحد اللقطة، شوف. المهم الخوت دابا زعما راه كنملحو فيها. هانتوما الدراري كي خرجات. خرجت محروقة الخوت، ولكن الخوت طايبه، طايبه مزيان، تكون طايبه مزيان ان شاء الله. باق باق باقا سخونة الدراري. خوت والله تبنينا قسما بالله، والله تبنينا الخوت. المهم الدراري كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، هذا ما كان الخوت. المهم الخوت ناكل داكشي اللي قديت عليه، داكشي اللي شيط الخوت. راه كندير واحد الكلاب هنايا الخوت، ديما كنلقاهم هنا الخوت فيهم الجوع، جيعانين الخوت الصراحة، ديما كندير لهم ديك الخوت داكشي اللي كيشيط عليا خوت قاهر من الجوع وحق الرب. كندير لهم الخوت كيفرحوا قسما بالله. اللهم بارك.